Եմ աշխարհում առանց քեզ տենչում է իմ սիրտը։ اكو واحد ودى عجوز من عجايزنا للطبيب، فمين ما نحط السماعه تقول له الشه. خليه يكمل. يخلي السماعه باليسرى، صاحت الشه، خلاها منا الشه. الشه. كتب لها صوبتين وبطانيه من بطانيه ام النمر كتبت. المدير قال للسكرتيره، قال لها عندنا عشاء عمل لمده اسبوع، يعني خارج العراق، فرتبي حالك. هاي خابرت رجلها، قالت له اقول لك ترى عندي بالشركه سفره اسبوع. سكرتيره خابرت رجلها، رجلها خابر صاحبته، قال اقول لك المره ماكو اسبوع، نرتاح، حضري حالك. صاحبته مربيه مال حمودي، خابرت حمودي، قالت له حمودي لا تنتظرني اسبوع. قال شلون؟ قال ما لا تنتظرني اسبوع، عندي شغل. حمودي خابر جده، قال له جده المربيه ما راح تجي، لازم تظل يمي. جده طلع نفسه المدير. رجع خابر السكرتيره، قال لها يابا تاجل عشاء العمل لمده اسبوع لانه المربيه ما راح تجي حفيدي. رجع المدير خابر السكرتيره، قال لها تاجل عشاء العمل. السكرتيره خابرت رجلها، قالت له ما راح اروح اسبوع. رجلها خابر صاحبته، قالت له شو اسوي شلون؟ قال لها ماكو، مرتي راح ما تسافر. رجعت خابرت حمودي، حمودي قال لها شكو؟ قالت له ما راح ابقى، يعني عادي مو اجازه. حمودي خابر جده، قال له جدو المربيه راح تبقى وياي عادي خذ راحتك. جدو خابر السكرتير. تنقلب. هذا واحد راح بات يم صديقه، فقال له تتعشى وياي لو ويا البزونه؟ شنو يعني؟ عتو عازم له وجه. قال له صديق كذي في هاي اخلاق تخدم البزازين طبعا وياك. قال بخدمتك تعشوا سوا. قال له تشرب شاي لو عصير وياي لو ويا البزونه؟ قال له يابا وياك والله قلقتني بالبزونه، هسه جاي عتوي. شوي قال له راح افرش لك، افرش لك يمي يم البزونه. يم البزونه. قال له يابا يمك افرش لي يمك، قلقتني بالبزونه. الصبح قاعد يغسل ما ادري شنو، اجت وحده تخبل يمه جاي تغسل. قال لها العفو ما تعرفنا. قالت له انا البزونه. قالت له انا هم ما تعرفت. قال انا المطي ما رضيت. جيت تعبان لقيتها بالباب، ارد ارجع شافتني، قالت اقول لك ليش ما تستحون؟ قلت لها يا هم. قالت انتم. قلت لها وانتم؟ قالت احنا نستحي. قلت لها واحنا؟ قالت ما تستحون جهالكم اذتنا الظهريه ويدقون جرس. قلت لها احنا. قالت لها وانتم؟ قالت احنا نايمين على حب الله شعدنا وفاتحين مبرده وجهالكم اذونا. قلت لها انتم؟ قالت لها واحنا؟ قالت شوف ذولا سووا بينا، لعبوا بينا لعب. قلت لها هاي احنا. قالت ايه. قلت لها وانتم؟ قالت احنا بحياتنا ما مأذين واحد، سوينا يا يوم اذيناكم. قلت لها انتم. قلت لها واحنا؟ قالت خايف فحطتني. اجى للفاتحه الصديقه، ف دا يسولف وياه، قال له اقول لك شني المرحوم شلون مات؟ قال له غير جلطه خطير. قال الله هو لا يدخن لا عنده سالفه ومات بالجلطه. ابن الميت قال له بس تلاحقته. قال له ايش سويت له؟ قال له وديته الكندي خطيه رتبوه سووا له هيك كذا، صدق يوقع من الثدي يوقع على راسه. قال الله خلص من الجلطه كسرت رقبته ومات. قال له ما مات تلاحقته. قال له شلون تلاحقته؟ قال سفرته قبل سويت جوازه صدق تحترق الطياره بي. قال له شلون موته؟ احترقت الطيارة بي، ما مات بالجلطه ولا الرقم. قال له تلاحقت. قال له شلون تلاحقت؟ قال له هو الوحيد ظل عدل، نقلته وديته داويته وهاي جبته لبغداد. صدق بابنا بالباب رجال كل شيء ما بيه وداويته يأثر ويطيح على راسه. قال له شلون مو انت؟ الطياره. قال له بس تلاحقت. قال له شلون تلاحقت؟ قال له راسا جبت له طبيب داويناه وقعد وهاي كل شيء ما بيه. قال له لا شلون مات؟ قال انا ضربته طلقتين براسه موتني. Իմ աշխարհում առանց քեզ։ Yes. Տենչում է։